يعني كنا ما راضين على واحد، اجونا 1000 واحد، 1000 واحد يحكم بهالبلد ما بخير. 1000 واحد، 1000 واحد يعني مدخلنا برعب. شنو هالبلد؟ يا هل يجي ينهش بيك، يا هل يجي ماكلك، يا هل يجي مسويك. عم نريد نعيش، والله نريد نعيش، والله حالنا حال البلاد، نريد نعيش، نريد ناكلنا خبزة حلال، نريد نعيش، نريد نشوف بلدنا بخير. والله تعبنا، كله خوف ورعب وما تعرف. يعني معقولة ماكو واحد شريف؟ معقولة ماكو واحد شريف يطلع من هذول السياسيين يحكم هالبلد ويخلي بيه خير؟ ليش هاي شبابنا بعمر الوردة تروح؟ والله تعبنا، اقسم بذات الله تعبنا. ما اعرف، خايفة على روحي وخايفة على اخواني وخايفة على الناس الغربة وخايفة على الشباب هاي الراحت. ما اعرف بمن نفكر.